وسهلا، استريح. اهلا وسهلا. طيني خل اساعدك بالرايه. جيبي جيبي. زاير، قبل ما تدخل اعطيني ملابسك خل اغسلهن، وهاي حمامات عندنا موجودة وكل شيء وكل شيء. والله والديك ما تقصر وماجور، احنا تعبانين بس نريد ننام. كيفكم، على راحتكم، راح اجيب لكم فراش، تفضل. اسم الله بابا مريوم، اسم الله، اسم الله بابا، لا تخافين لا تخافين. بابا خلينا نمشي منا، ما اقدر انام، هذول الولد ما يسكتون، روح غير ممكن. نحسب تصرفاتنا، شلون نقعد، شلون نبتسم. انت يم القاضي ما تبتسم، بمجلس الحسين لا تبتسم. وقف وقف زاير، وين رايح؟ شنو السالفة زاير؟ الساعة 12، وين طالع بهالليل؟ لا خال، انت ما قصرت وكل قصور ما بيك، بس احنا ورانا طريق طويل ونريد نمشي مع طول الجو بارد. عم امشي وياي وان شاء الله يصير خير.